لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم عشان في هذا الفيديو. مرحبا بكم، وكنتمنى تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نعرفكم على 4 ديال لي كريم هيدراتونط، 2 pour les peaux à tendance acnéique ou les 2 الاخرين pour les peaux normales à mix. Donc خليكم معايا. Donc بالنسبه لا بروميير كريم هي لا كريم كيراكنيل repère ديال لا gamme du Cré. C'est une crème hydratante apaisante. Il est adressé pour les peaux à tendance acnéique ou les الناس اللي كياخذوا دي تريتمون اللي كيشوفوا لهم لا بو ديالهم. الوغ هاد لا كريم زوينه بزاف، فيها ليدروكسيديسين اللي هي كتساعد في لا ستيمولاسيون ديال لا سانتيز des facteurs naturels d'hydratation, plus la vitamine F qui rééquilibre le film hydrolipide cutané. Une crème اللي زوينه بزاف، والهيدراتاسيون ديالها كتبقى بزاف في لابو. دونك ما كتحتاجوش كل شويه تعاودوها، كديروها 2 fois par jour matin et soir. Bien sûr avec l'écran solaire الا كنتو غتخرجوا في النهار. اي كريم، هذه قاعده، اي كريم درتوها في النهار خصكم ضروري ديروا من بعدها واقي الشمس باش تحميو البشره ديالكم. دونك هاد لا كريم زوينه بزاف. الناس كيحسوا بدوك لي تيريمون ديال لا بو، ولا كيحسوا بديك ليريتاسيون في لا بو ديالهم، ولا الحكه، ولا هاد لا كريم غزاله بزاف. كنتمنى انكم تجربوها. دونك ندوزو لا دوزيام كريم. دونك بالنسبه لا دوزيام كريم هي لا كريم فيزياك هيدرا ديال لا gamme Aderma. C'est une crème hydratante pour les peaux à tendance acnéique. هاد لا كريم فيها des compositions végétales d'origine végétale. Il est aussi riche en actifs hydrocompensateur qui limite les desquamations excessives et les sensations de tiraillement de la peau. La texture ديالها زوينه بزاف، نونغا ني كولون، يعني مزيانه. الناس اللي ما كيبغوش ديك لي كريم اللي كيتلصقوا، هذه راه زوينه بزاف وكتصلح لي بو ا توندونس اكنيك. و بيان سور ليدراتاسيون راها زوينه بزاف، 48 اور بحال دو كري تقريبا. دونك كنصحكم بها الناس اللي عندهم لا بو ا توندونس اكنيك، جربوا حتى اديرما راها مزيانه. المهم غادي تختاروا بين لي دو، هما بجوجهم زوينين وبجوجهم غيصلحوا لي بو ا توندونس اكنيك. حتى هي تقدروا تستعملوها 2 fois par jour بيان سور بحال كيراكنيل غوبير. دونك عندنا لا 3e كريم اللي هي لا كريم هيدراتونط فلويد هيدراتونط دو لا gamme بلاسونتور فيجيتال. هاد لا كريم هي بور لي بو نورمال ا ميكس، غزاله بزاف وفي هيدراتاسيون زوينه. لا تكستور فلويد، تكستور ليجير فريش، à base de l'huile d'abricot اللي كيف كنعرفوا l'huile d'abricot او زيت المشمش، فهو كي il apporte la douceur et le confort à la peau. Plus le zinc اللي déjà هو associé des poudres minérales كي ابسوربيو، كيمتصوا داك الزيوت اللي في البشره وكيزولوا ديك لا بريونس. Donc c'est une crème aussi matifiante et l'hydratation bien sûr longue durée. زوينه بزاف، جربوها. يقدروا يستعملوها ميم الناس اللي عندهم لاكني، مي دو بريفيرونس الناس اللي عندهم لاكني يمشيو في لي كريم هيدراتونط ا توندونس اكنيك، والناس اللي عندهم لي بو نورمال انيك ما عندهمش لاكني وما عندهمش الحبوب في وجههم، يقدروا يستعملوا هذا الفلويد هيدراتون. دونك عندنا لا 4e crème هي la crème IFAC Hydrafac. C'est une crème légère pour les peaux normales à mix. Il y a l'hydratation زوينه بزاف، كتهيدراتي مزيان لا بو، و à base d'un complexe végétal وخفيفه بزاف. والهيدراتاسيون بيان سور كتدوم بزاف ديال الوقت
حتى هي تقدروا تستعملوها ماتان اي سوار، ديروها بالنهار وبالليل. وبيان سور ضروري من لا بروتيكسيون ومن انكم تنقيو البشره ديالكم ان جيل نيطويون كيف ما سبق وشرحت لكم في لا فيديو اللي فاتت. دونك هاد لا كريم حتى هي زوينه وكنتمنى تجربوها. اذا وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا، يكون عجباتكم لا فيديو، وكنتمنى انكم تجربوا هاد لي برودوي زوينين بزاف ومجربين بزاف ديال الناس. وما تنساوش خليو لي لي كومونتير ديالكم والتساؤلات بيان سور، والناس اللي ما مشاركينش مرحبا بكم، شاركوا في القناه وضغطوا على زر الاعجاب اذا اعجبكم الفيديو اكيد، وضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد. شكرا على المتابعه، السلام عليكم.